معها حتى الممات، مازال حتى الممات. الوطن راني جاي باش ندير الواجب وباش البلاد تكون عندها مستقبل زاهر. اليوم رانا جايين نفوتوا على الجزائر وتحية الجزائر ويرحم الشهداء ويحيى قايد صالح. اليوم باش نأدوا الواجب الوطني وجايين نفوتوا على الجزائر، احنا ما جايين نفوتوا على الجزائر ويحيى الجيش الوطني الشعبي ويحيى القايد صالح المجاهد. المستقبل نتاع بلادي وتحية الجزائر والله يرحم الشهداء، الله يستر البلاد ويهدي.